مرهم بيبانثين للأطفال بيحتوي على بروفيتامين B5 واللي بيخلي بشرة طفلك تقاوم أكثر الحساسية اللي بتسببها الحفاضات، وبتمنح بشرته طبقة شفافة من الحماية، وتنظيفها سهل كتير. مرهم بيبانثين للأطفال بعناية وحماية مثبتة.